عفاف. على رامز فوت. كيفك اليوم؟ مثل امبارح مثل بكره. فيك تفهمني لامتى بدك تضل عم تعمل بحالك هيك؟ شو عم بعمل؟ عم تنتحر. شو عم تعمل؟ ضحكتني. ورد هيك ما بيصير، انك تفقد الامل بالدنيا، تتحول لانسان ضعيف. وانا بعرفك كثير حدا قوي يعني، والدليل وين وصلت بمهنتك. لوين بدك توصل؟ لحتى تطلع من حالة الكآبة اللي انت فيها ورد. سويت الاوراق اللي وصيتك عليهم؟ كمان هذا الموضوع بدي احكي معك فيه. هذا الموضوع تحديدا ما بدي اياك تحكي فيه. ورد اللي عم تعمله غلط. لا تعلي صوتك الله يخليك. اسف علي صوتي لاني اكل همك، انت بتعرف شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ عم بعمل؟ أنا ما بعرف شو عم بعمل، بس اللي بعرفه شغلة وحدة، هذا الموضوع ما بدي أحكي فيه نهائيا. الله يرضى عليك، نقطة انتهى. تفضلي. شو هدول؟ هدول اوراق بدون توقيعك. شو يعني؟ يعني ورد تنازل لك عن كل شيء بيملكه وكتبه باسمك. شو هالحكي؟ ورد بده يأمن على ابنه وخاف يكون معك بنت، والبنت ما بتقطع بالميراث، يعني الوردة رح تتشتت بينك وبين البنت وبين اخواته. بس أنا مستحيل أقبل. مش الحال، مو بقيان غير توقيعك. هشام، ورد بده مصلحتك ومصلحة ابنك حبيبتي، بده إياكي ما تتعذبي بعد ما يموت. ورد ما رح يموت، شو بكون يا جماعة؟ ما رح يموت. هشام، ورد كان عرفان انك ما رح توافقي، فبعت معي هي الرسالة.